اليوميات اللي درناهم باش الاداء ديالنا يكون سريع ويكون شبه يكون معقلا، ما يكونش غير نبقى investir. راه واحد القضية مهمه، راه الشركة راه ماشي خدامه مساهمات بالمساعدات، راه خاصها rentabilité، راه التوازن المالي ديالها تحافظ عليه. ماشي غادي تجي تبقى دير كلشي الشبكات هنا à gauche à droite، راه خاصها التوازن المالي. الشركة راه ديالكم، راه نتوما، راه ماشي راه الناس تدبروا، نتوما هما صاحب المرفق. راه خص التوازن المالي ديال الشركة باش نديروا استثمار اللي يكون استثمار في بلاصتو ونرتبوا الاولويات. ماشي شي واحد يقدر يتسنى نديرو هو الاول، واحد اللي مستعجل اللي الا ما داش دابا غادي يكون ضياع ديال الماء ويكون rendement ناقص وغادي يكونوا حنا ما تنشريو ماشي نشريو من عند la branche، نشريو الثمن مهم، وصلت 4 دراهم ال mètre cube، تنبيعو المرة تنبيعو ب2 دراهم ونص، les bornes fontages تنبيعو ب2 دراهم ونص. شدوا هذا الرقم في بالكم، راه تنشريو ب4 تنبيعو ب2 دراهم ونص، راه من الخيمة خرج، راه هذا ال gap راه مشكل. ولكن حنا تنحافظوا على يكونوا تاثير على المواطنين، ولكن راه كاين اكراهات. ان شاء الله بعد ديك الشبكة اللي غدوز لك الماء ما تكونش فيها ال fuite، غادي يشري ب4 دراهم ويكون فيه les fuites، يكون rendement 64. بس كاينه قضية مهمه، 64% كنقولوا حنا بان النسبة تقريبيه، تيجي نديرو l'audit افتراضيه، حتى نديرو l'audit عاد لكم شحال، ولكن الاشارات اللي عندنا هو انا اقل من 60%، اقل. لان علاش؟ غير خلال الزيارات اللي كنا بها لبعض المراكز لقينا الماء وسط الشارع والبلاصه خضراء خضراء. علاش خضراء؟ لان الماء ضايع شحال هادي شهور وشهور، ما هو واحد ال débit طالع ولا حرام. ما يديروا ال forage، traiter وه، يديروا pompage، وفي الاخر يضيع. ممكن كاين اكراهات كثيره، ولكن ما غاديش.